حدثت هذه القصة في المغرب في عام 2019. كان يوجد هناك طفل مغربي عمره تقريبا 7 سنوات، وفي أحد الأيام أثناء خروجه من المدرسة وكان في طريقه للبيت، وكان هذا اليوم عيد ميلاده لكنه لم يصل للبيت. قامت أمه بالبحث عنه ولم تجده، وكان والده قد طلق أمه قبل 4 سنوات وتزوج من امرأة أخرى، ولكنهم يعيشون في نفس المنطقة. ذهبت الأم لبيت أبوه في نفس الشارع الذي هم فيه في منطقة العرائش في المغرب. فقد كان الولد معتاد أنه عندما يخرج من المدرسة يمر على بيت أبوه أولا ويلقي التحية عليه وعلى زوجته وهم يجلسون بالخارج عند الباب، ثم يذهب لبيت أمه. لذلك قالت الأم من المؤكد أنه عند بيت أبوه، فذهبت لبيت أبوه وقالت له: أين هو؟ هل هو مر عليك؟ قال لها: لا، لم يمر علي اليوم. فقاموا بالذهاب إلى المدرسة وقالوا لهم: هل الولد غادر الفصل في وقت الخروج؟ هل حصل له شيء أو قام أحدهم بالتعرض له أو جرحه؟ قالوا لها: لا، بالعكس، هو ولد مجتهد ونشيط وليست لديه أي مشاكل، وكان موجود بالمدرسة وغادر في الوقت الطبيعي للخروج. فتوجهوا وقاموا بإبلاغ السلطات الأمنية التي قامت بدورها بالبحث عنه ووزعوا صور له، وكانت الأم تبكي وكذلك الأب. وقد ظهر الأب والأم بالتلفزيون في أحد البرامج وظلوا يناشدون الناس إذا رآه أحد منهم أو عثر عليه أن يبلغهم على الفور. وبعد مرور أسبوعين من اختطافه كان يوجد هناك عامل لنقل النفايات، وبعدما مضى على مجموعة من الشوارع لنقل القمامة ذهب إلى مكان يسمونه مكب النفايات وقام بإنزال حمولة النفايات التي جمعها ذاك اليوم. وأثناء ذلك رأى أكياس صغيرة وكانت مرتبة من الداخل وكأن داخلها قطع من اللحم وملفوفة بنفس طريقة لف السندوتشات. فرآها واستغرب من هذا الكيس المرتب وقام بوضع يده عليه فوجد أنه بارد جدا ومتجمد، فظن أنه لحم مسلج، لكنه رجع ثانية وقال: إذا كان هذا لحم مسلج فلماذا وضعوه في أكياس ورموه في القمامة؟ أصبح لدى هذا العامل فضول فقام بالعبث أكثر في الكيس وقام بفتحه جيدا فوجد في داخله قدم طفل، فقام على الفور بإبلاغ السلطات الذين أتوا عند المكان الذي هو فيه ومعهم الأدلة الجنائية والطب الشرعي، فقاموا بفحصه وعمل بعض التحليلات وطابقوها مع أمه وأبوه، فتبين أنه ولدهم الذي اختفى من أسبوعين. فقال رجال الأمن بما أن القطع التي كانت في حاوية النفايات مسلجة، إذن فالذي قتل الطفل كان يضعه داخل الفريزر لكي يخفي الرائحة ويجمد الجثة. فقاموا بالتركيز على هذا الموضوع، وعندما بدأوا يسترجعون بعض المعلومات كانت قد ذكرت لهم الأم المطلقة أن الولد دائما معتاد أنه إذا جاء من المدرسة يمر على بيت أبوه وزوجته، فقالوا من الممكن أن تكون زوجة الأب لها علاقة بالموضوع، وبما أن الجثة يتبين عليها أنها كانت مجمدة فمن الممكن أن نجد باقي أعضاء جسم الولد عند المتهم نفسه. فدعونا ندقق في الأمر ونذهب ونبحث في ثلاجة زوجة الأب، فمن الممكن أن تكون حاقدة على طليقة زوجها أو من الممكن أن يكون عندها شيء ثاني. بالفعل قاموا بالذهاب لبيت الأب وطرقوا الباب فخرجت لهم زوجة الأب. قالوا لها: نحن نريد التفتيش. قالت لهم: لماذا؟ لا يوجد أي شيء أبدا هنا، نحن لم نفعل أي شيء. قالوا لها: ابتعدي، وفتحوا الباب. وعندما دخلوا البيت وقاموا بفتح الثلاجة وجدوا أن الرأس موجودة والجسم وباقي الأعضاء كلها، وكانت جميعها مجمدة وملفوفة وموضوعة بالتنظيم داخل الثلاجة. قالوا لها: أنت التي قتلت الولد، حسبي الله ونعم الوكيل
الجميل فيك، لكن كيف لم يتمكن الأب من كشف موضوعك وأنت زوجته وهو معك داخل البيت؟ فقاموا بإحضار الأب الذي كان يبكي ومنهار وقد صدم عندما علم أن زوجته هي التي ذبحت ولده الوحيد، وقال والله أنني لم أكن أعرف لماذا فعلت ذلك. وأثناء التحقيقات قالت لهم زوجة الأب أن هذا الأب هو الذي قال لها أن تقوم بقتل الولد. قالوا لها هل تتحدثين بجدية؟ قالت لهم نعم. فذهبوا للأب الذي كان يبكي ومنهار وسألوا عما بدر إليه من اتهام فأنكر ذلك، ولكن بتضييق الخناق عليه تبين أن هذا الحقير هو الذي قال لزوجته وخطط لعملية قتل ولده لكي يقهر طليقته. قالوا له لماذا تريد أن تقهرها؟ ماذا حدث؟ قال لهم أنا سأعترف بكل شيء. قالوا له اعترف، فما فعلته هذا شيء لا يستوعبه عقل، فهذا ولدك الوحيد ولديك الكثير من الصور وهو يحضنك ويضحك، فقد كنت تتظاهر بأنك الأب المثالي، وفي النهاية تبين أنك أنت الذي قمت بالتخطيط لعملية القتل. حسبي الله عليك. قال لهم بصراحة أنا طلقت هذه الأم قبل 4 سنوات، والمحكمة حكمت علي بالنفقة وتراكمت علي النفقة لأنني لا أستطيع دفعها للولد. وعندما قمت بالتحدث مع زوجتي في الموضوع وكيف أتمكن من التخلص من الديون التي أصبحت علي بسبب النفقة، قالت لي لماذا لا تتخلص من الولد؟ قلت لها كيف أتخلص منه؟ قالت اذبحه. قلت لها هل تتحدثين بجدية؟ قالت له نعم أتحدث بجدية، دعنا نقتله ونريحك منه ولن تدفع أي فلس بعد ذلك. قال لها لكنني لا أستطيع، فقلبي لا يسمح لي بذبح ولدي. قالت له حسنا أنا سأذبحه لك. قال لها هل أنت جادة فيما تقوليه؟ قالت له نعم، من أجلك سأفعل أي شيء. فغدا إذا رجع الولد من المدرسة قل له أن يمر علي وأن يدخل داخل البيت لأعطيه لعبة هدية بمناسبة عيد ميلاده، وهذه أفضل فرصة لنستدرجه داخل البيت. قال لها حسنا جيد، وأنا سأقوم بالقضاء عليه. قالت له إذا لم تستطع ذبحه بيدك أنا سأقوم بمساعدتك. قال لا حسنا. وفعلا الولد كالعادة أثناء رجوعه من المدرسة قبل أن يذهب للبيت ذهب كعادته ليسلم على أبوه، فهو في قمة البراءة وليس له أي ذنب في الذي يجري بقضية أمه ولا بالنفقة ولا بقصة أبوه الحقير ولا بزوجته الأحقر، فليس له تدخل بأي شيء. قام أبوه باستدراجه وقال له تعالى يا بني نريد أن نعطيك هدية، وهي عند زوجة أبوك بالداخل التي هي مثل أمك تماما. بالفعل دخل الولد فمسكته زوجة الأب وقالت له نريد أن نلبسك ملابس الهدية الجديدة، يجب عليك تغيير ملابسك. قال لها الطفل لماذا أغير ملابسي؟ قالت له انزع الملابس التي تلبسها وسنقوم بتحميمك لكي نعطيك الهدية الجديدة لتلبسها، فهديتك هي ملابس. كان الولد صامت ومستغرب من الموضوع، وهو ليس متعودا أن تقوم زوجة أبوه بتحميمه أو تغيير له ملابسه، لذلك كان خائف بالفعل. قامت زوجة الأب بسحبه داخل الحمام وقامت بنزع ملابسه وأمسكت به ووضعته في بركة الاستحمام وأغرقت رأسه. ظل الولد يقاوم ويصرخ وكان يحاول أن ينقذ نفسه بأي طريقة رغم أنه صغير، وأصبحت هي ليست قادرة على أن تمسكه بطريقة صحيحة، فقامت وصرخت على الأب الذي كان ينتظر في الصالة إلى أن تنتهي زوجته من عملية قتل ولده، وقالت له تعال بسرعة فلتمسكه معي. بالفعل دخل هذا الوحش الأبوي الحمام وقام بإمساك الولد لزوجته وأغرق الولد إلى أن فارق الحياة، فيا لقساوة قلبهما الغير طبيعية. وعندما انتهى وتوفي الولد قالت له حسنا الآن حان دورك. قال لها ماذا أفعل؟ قالت له قطعه وأعطيه
ويعطيني القطع لأضعها في أكياس ونقوم بإخفائها في ثلاجة لكي لا يتعفن وتنكشف الجريمة. قال لا حسنا، وفعلا قاموا بتقطيعه قطعة قطعة ويعطيه لزوجته، وزوجته تقوم بوضعهم بأكياس وتضعها في الثلاجة لكي يتجمد. وقاموا بغسل الحمام من الدم ونظفوا كل شيء، وملابسه وضعوها في النفايات. وفي يوم من الأيام خلال الأسبوعين الأولين عندما قالوا أن الولد مفقود، قالت لها واحدة من جيرانهم التي تعرف الأم الطليقة وتعرف الأب وزوجته الجديدة أنها رأت الولد عندما جاء من المدرسة. كان برفقة مجموعة من الأولاد عندما دخلوا الحي، وقالت أنا رأيته عندما دخل بيت أبيه لأنني كنت أنتظر ابني ليصعد العمارة، فكنت أشاهد من البلكون ورأيت ولدكم كان بجانبه، لكنه ذهب ودخل بيت أبوه لأن أبوه كان يقف عند الباب ويقوم بمناداته أو شيء. قالت لها الأم هل أنت متأكدة؟ قالت لها نعم متأكدة. قالت لها متى هذا الكلام؟ قالت في يوم خطف الولد. ذهبت أم الولد لأبيه وقالت له جارتنا قالت أنها رأتك وأنت تنادي الولد عندما رجع من المدرسة في اليوم الذي انخطف فيه، لماذا تقول أنك لم تره؟ قال لها لا، وارتبك بالكلام، ثم قال هذا ولدي، هل لو كنت أعرف عنه معلومة هل سأخفيها عنك وأنت أمه؟ سكتت الأم المسكينة وقالت كلامه صحيح، فهو أبوه، وذهبت. هنا خاف الأب بعد أن عرف أن الجارة كشفت أنه رأته ينادي الولد، ويمكن أن يتطور الأمر ويقومون بتفتيش البيت، فذهب وأخبر زوجته، فقالت له حسنا ما دامت توجد معلومة من الممكن أن ترشد رجال الأمن علينا، دعنا نتخلص من الجثة. قال لها كيف؟ قالت له كل يوم نخرجه من الثلاجة ونقطع قطعتين أو 3 ونرميها في حاوية القمامة، وعندما تأتي سيارة النفايات وتأخذهما حينها سترميها في مكب النفايات حتى نتخلص من الجثة كلها وبدون علم أي أحد. بالفعل المرة الأولى أول قطعة من جثة الطفل رمت في مكب النفايات ولا أحد استطاع أن يكتشفها، والمرة الثانية هي التي انتبه عليها عامل سيارة نقل القمامة، وهنا قام بإبلاغ رجال الأمن وكشفت القصة بالكامل، فتم إلقاء القبض على هذا الزوج الحقير وكذلك زوجته. وقد هزت هذه الجريمة شعب المغرب كله بشكل غير طبيعي، لأنها جريمة بشعة بمعنى الكلمة، فالله يكفينا شر هؤلاء الناس الذين هم بالفعل وحوش وليسوا بشر. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.